السلام عليكم الدراري والبنات، مرحبا بكم في فيديو جديد وقصة جديدة. المهم الدراري والبنات، كنتو اول مرة كتشوفوا هذه القناة، متنساوش تدعمونا ب like، تعليق زوين، بارطاجيو الا عجبتكم القصة. المهم بلا ما نطول عليكم نبداو القصة. واحد جوج بنات كانوا ما كيتفارقوش اكثر من الخوت. فين ما بغات تمشي الاخرى كديها معاها، فين ما بغات تمشي الاخرى كديها معاها، راكم عارفين. بغاو يسافروا كيسافروا بجوج، ياكلوا بجوج، كلشي كيديروه بجوج. واحد المرة واحد البنت منهم فكرات مزيان، قلت علاش ما نغيروهاش من هاد البلاد. شنو قالت؟ غنمشي لتركيا. ملي قالت غنمشي لتركيا طاحت ليها الفكرة ديال صاحبتها. صاحبتها مكتخبي عليها والو، صونات ليها قالت لها الو مريم، انا باغا نمشي لتركيا واش تمشي؟ مريم حتى هي من طالبه عليها، قالت لها انا نمشيو، انت صاحبتي نمشيو فين ما. المهم هما مكيتفارقوش. مشات لتركيا. ملي مشات لتركيا غادي كيتسركلو، ما عارفين والو، ما عارفين فين يمشيو، ما عارفين والو، غادي كيدورو صافي. كيتلقى ليهم واحد خونا لاباس عليه، سعودي ولا ما عرفتش، المهم لاباس عليه، خليجي. سولهم شنو سميتك انتي وشنو سميتك انتي؟ قلت لي انا اسمي مريم. الاخرى قال لها شنو سميتك انتي؟ بالسعودية عنده. قالت لي فاتي. فاتي تشرفنا كذا وكذا، شنو جابك؟ المهم قال لهم شنو جيتو ديرو في تركيا؟ فاتي نقزات قالت لي باغي نخدمو نصوفي وكذا هادي. قال لي شنو كتعرفو ديرو؟ قالت لي كنعرفو كلشي، اي حاجة نديروها. قال لهم صافي نقلب لكم على خدمة نخدمكم معايا. وعنده شركة ومليونير. قلت لي امتى نبداو معاك؟ قال ليها من غدا، غدا. الدريه فرحات وكذا وعنقات صاحبتها. قلت لها واه لقينا خدمة وهادي، قال غنديرو لاباس. صافي خونا ما كيفهم والو ديك لاباس وهاديك اللغة عندنا. مشاو خدموا معاه، بداو بشوية بشوية شوية. دازت المدة قالوا غنمشيو نغيرو، غنمشيو نرجعو لبلادنا. صوفاو شوية وبغاو يرجعو للبلاد. مشاو دخلو للبلاد، بقاو كي هداك الفلوس كاملة، بقاو كيشريو حوايج تخربيق هادي كدا، تطبو الريالات كاملين. بقاو على الدص، بقاو على الدص صافي. passeport بحال طولو ما بقاوش مشاو، ما بقاوش رجعو. passeport صافي وفا، ملي كيوفا صافي بقى عندهم فين يمشيو. قالوا شنو غنديرو؟ قلبوها ديك، قلبوها راكم عارفين شنو قلبوها، داكشي المحرم. صافي بقاو بحال هكا، حياتهم ولات عذاب كدا، مرة عاد هذا مرة عاد هذا مرة عاد هذا، حياتهم تبدلات 66 درجة. صافي ولاو بحال جرتيلات. واحد المرة كانوا بايشين عند شي خونا لاباس عليه، بجوجهم بايشين عنده. وحده بقات ناعسه وحده فاقت. فاقات كتمشي للماريو عندو، كتاخد ليه فلوس، تاخد ليه الاملاك، قول كشطاتو فلوس كاع، حيدات ليه من الصندوق كلشي. مع كيفيق كضربو الفايقه، كتبان ليه كتقلب فيه، كيمشي ليها كيجرها من شعرها، اللي كيجرها من شعرها كيطيحها للارض. كتنوض صاحبتها كتهز ما جبان لها واحد الموس، هزاتو ضرباتو، اللي ضرباتو بقى كيسيل بالدم، كيسيل بالدم، بقى جاه نزيف، خلاتو صافي وعلقت، مشات بحالها هي وصاحبتها. ملي جاو البوليس وداك الشيء كدا، ما لقاو حتى دليل، بقاو كيقلبوا يقلبوا يقلبوا، في الاخر يرجعوا للكاميرات. يرجعوا للكاميرات لقاو باللي كيدخلوا عنده جوج بنات. شكون هاد البنات في نظركم؟ البنات هما مريم وفاتي. مريم وفاتي كيفاش كيدخلوا عنده هادي كدا، عرفوهم باللي بائعات الهواء. صافي مشاو جابوهم من ديورهم، صافي عاودوا لهم القصة كيفاش وهادي، تحكموا، وحده تحكم عليها ب20 عام والاخرى ب17 عام. وشوف.